طريقة إضافة اللوجو على الصور باستخدام الموبايل. الطريقة الأولى وهي باستخدام برنامج البيكس آرت. بفتح البرنامج، بضغط على إشارة البلس يلي تحت، بختار الصورة وبنزل على شريط الأدوات من خيار إضافة صورة وبضيف صورة اللوجو. هذا اللوجو لازم أكون حافظاه بخلفية شفافة بصيغة PNG، وبقدر أعدل على حجمه بسهولة. بعدين راح أضغط صح وأحفظ الصورة. وبالنسبة للطريقة الثانية هي باستخدام برنامج البيكسلاب. راح نفتح البرنامج، ومن الشريط يلي تحت تبع الخلفية راح أختار خلفية من المعرض وأضيف الصورة. بعدين من إشارة البلس يلي على اليمين راح أضيف صورة اللوجو. وبعمل حفظ